السلام عليكم ورحمة الله خوتي المغاربة خارج الوطن وداخل الوطن، كي دايرين ولاباس عليكم وكي مشيتوا؟ الحمد لله اللي خرجتوا على الوطن ديالنا، والله يجيبكم على خير وراه ما سخيناش بكم. واللي عندنا هنا في المغرب الله يشافيهم ويداويهم، والمدرسة ان شاء الله، والله الوطن الملك، ملك وشعب. الحمد لله. المدرسة والوليدات يقراو، راه مزيانه المدرسة ومزيانه القرايه، وقراو باش تثقفوا، باش تعرفوا كيفاش تخدموا، ماشي وفين التوظيف. وقراو، كلشي ولا بالقرايه، كلشي قرايه، تبيع وتشري قرايه، تخيط قرايه، تدخل شركة بالقرايه، اي حاجة بالقرايه. اي حاجة بغيتي ديرها في حياتك خصك تكون قاري. هاد الاجيال اللي طالعه قراو، قراو ولدي، بنتي، اختي، قراو وتعلموا شنو الصلاحيات ديالكم اللي غادي تخدموا بها بالبلاد. قراو، ما تبقاوش غير تماطلوا، قراو. الوالدين مساكن طيبين، وكما قلنا الوالي هاد الشركات، هاد التعليم مرة مرة يدي الدراري، يديهم يشوفوا التماره ديال الرجال اللي كيخدموا، يديهم لشي بلاصة فيها الناس كيخدموا وكيشوفوا الوالدين شنو كيديروا. ديك الحملة اللي كديروا، هذا مخيم، هذا حنا ما قلناش على المخيمات، حنا ما كنصافتش ولادي المخيم وما كنهضرش على المخيم. المهم ديو الولاد للتماره يشوفوا بعينيهم، يعرفوا ولاد والديهم شنو كيديروا، يشوفوا الكرف اللي كيضربوا عليهم والديهم، يشوفوا ماتهم جايين من الخدمة. دير واحد الحملة باش الدراري يديروا عقلهم ويقراو ويشوفوا البو كيفاش كتافو كيطيحوا بالتماره باش يكبرهم، باش ديروا عقلكم وتخدموا وتقراو وديروا المستقبل ديالكم. هنا راه تنشوف انايا على ما اظن راه لما قريتو ما كاين والو. اشنو غديروا؟ وقراو البغليد بالقرايه، هذاك البني بالقرايه، كلشي عبار سين تا كلشي بالقرايه. قراو ولدي باش توصلوا. وهذا الشيء اللي غنقول لكم. والمهم نبداو الحلقة ديالنا اليوم. هانتوما كتشوفوا هاد الطرقان، هاد الابراج، الحمد لله، الله ينصر سيدنا. وهاد البرج ان شاء الله باقي نتزادوا ابراج، وراه فرحنا هاد البرج وعاش الملك، وراه فرحنا البرج، ولينا عايشين نتمو غاديين وكنشوفوا الحمد لله ونقول الله ينصر سيدنا. ولينا عايشين عيشه زوينة وعايشي. انا كنقول لكم الناس ولا كيعيطوا ليا كيقول لي راه بغينا نجيو، اجيو مرحبا بكم، راه بغينا نجيو نلحقوا حتى حدا البرج ونشوفوا البرج، الله ينصر سيدنا. داك البرج راه حمقنا زوين، الله ينصر بلادنا والله يعافيها ويشافيها ويداويها. الله بلادنا يبعد منها الظلم، والله يحفظها، والله يحفظ مليكنا وينصره ويعطيه صحيحته تيتمتع في هاد البلاد كاملة. وهاد مولاي رشيد ووليداتو والاميرات، الله يعمر ربي، الله يسهل علينا، الله يسهل علينا بلادنا، يحميها الله هو اللي غيحميها. وكما قال المرحوم سيدي الحسن الثاني، قال لك احنا المغرب في يد الله، وكما دعا علينا وقالنا الله يشافيكم ويعافيكم ويداويكم وخليت لكم الخير والبركة. الحمد لله، وحنا حامدين على البركة وعندنا البركة في بلادنا الحمد لله، والرايه المغربية الحمد لله، والله يشافينا ويداوينا ويعافينا ويشافي مليكنا الحمد لله. والرايه المغربية اللي ترفرف في المغرب من الصحراء للقويره، من طنجه للقويره، ومن البير قندوز، ومن الداخلة، ومن بوجدور، ومن العيون، ومن كل هالصحراء، من الصحراء ترفرف وتعيط الراية الحمراء. الله يحمينا يا ربي، حمينا يا مولانا، حمينا. هاد النداء رانا قلبي فاض عليا وبغيت ندير النداء من الصحراء للمغرب، الله يحمينا ويداوينا. واللي دخل بلا نية يحصل، اللي دخل بلا نية البلاد المغرب يحصل فيها، يحصل والقلب ديالو دخل فرحان يمشي فرحان، ولا دخل بلا القلب ديالو ما فيش النية يحصل. حيت بلاد شريفة علوية، وبلاد نظيفة، وبلاد شريفة، والله يشافينا ويعافينا والله ينصر سيدنا.